السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنتكلموا على ال complément A1 et ال complément A2. وكما كنعرفوا بان la plupart ديال les ordinateurs كيستوكيو les données négatives sous forme ديال complément A2. وباش اننا نحولوا un nombre ل complément A2، عندنا ثلاثه ديال المراحل. المرحله الاولى، notation de signe grandeur. وباش نحولوا هاد notation signe grandeur، يعني خصو يكون 8 les bits، وال bit الثامنه، يعني ديك ال bit اللي كتكون على اليسار كامل، يعني هذاك هو ديال le signe، يعني هذاك هو ديال ال plus ولا ال moins. مثلا الا كان zéro، c'est-à-dire راه هو plus، الا كان ال un راه هو moins. مثلا ناخذ مثال ديال مثلا 17. 17، اول حاجه نحولوه لل binaire عادي، يعني هو 1 0 0 0 1. من بعد اشنو كنديرو ليه؟ كنزيدو ليه على اليسار، كنزيدو ليه اصفار حتى يكمل 8. يعني مثلا كنزيدو ليه دابا هنا شحال من صفر؟ غنزيدو ليه 3 باش يكمل 8، حيت هما 5 اللي كاينين على اليمين، يعني نزيدو ليه 3 د الاصفار باش يولي 8. وهاد ال zéro كاع اللي كاين على اليسار كامل، هذاك هو ديال le signe، يعني هذا حيت zéro يعني اشنو كيسي؟ يعني هو ال plus، يعني هذا راه plus، يعني كيعرفوا l'ordinateur بلي هو plus. مزيان. يعني الا كان مثلا ناخذ مثلا شي حاجه négative، ناخذ مثلا ناقص 17، وكنلاحظوا بلي انه يعني خمسه الارقام الاولين اللي درنا على اليمين هما نفس الارقام، يعني 1 0 0 0 1. ولكن باش انا نزيدو دوك ثلاثه الاصفار اللي زدنا في الاولى، يعني زدنا deux zéros وزدنا un، ديما ديما داك الاخر هذا اللي بالاحمر، يعني هذاك هو ال moins. بما انه مكتوب فيه un، يعني غنديرو moins ونكملو ونحسبوا اللي كاين. الا مكتوب فيه zéro، يعني راه plus وكنحسبوا. يعني مثلا يعني غنديرو انه كيفاش ان كنديرو الحساب، يعني كنديرو ناقص مثلا بين قوسين، نديرو جوج، يعني كنهزو هذيك سميتها 2 أس 4 زائد 2 أس 0، يعني غتساوي لنا ناقص 17. مثلا في هذيك اللي في الفوق غنديرو زائد، يعني ونديرو بين قوسين ونديرو 2 أس 4 زائد 2 أس 0 كتساوي زائد 17. مفهوم؟ دابا فهمنا notation de signe grandeur، غنتقلو notation complément A1. وباش ننتقلو لهادي لابد اننا باش ننتقلو لل complément A1 لابد نعرفو notation de signe grandeur، يعني خصنا نحددوها. يعني ناخدو تاني مثال ديال مثلا ناقص 17 نيت، يعني باش نكملو عليه، يعني باش نديرو ليه ال complément A1، اول حاجه يعني كنردو دوك les chiffres اللي عندنا. يعني دابا هو عندنا ناقص 17 كيساوي لينا 1 0 0 1 0 0 0 1، يعني غنحولوها كامل complément A1، sauf انه يعني هذيك le signe بوحدو هو اللي ما نقيسوش، يعني ديما كنكتبوه. وبالنسبه les valeurs اللي حداها، les bits اللي حداها كلهم، يعني الا كان zéro نردوه ل un، الا كان ال un نردوه ل zéro، اللي كان zéro نردوه ل un، اللي كان un نردوه zéro. مزيان. غنديرو لهم كاملين يعني نفس الطريقه. من بعد يعني هذاك هو داك الشيء اللي غيخرج لينا، هذاك هو ال complément A1. بالنسبه لل complément A2، كنديرو complément A1 plus 1، يعني غناخدو ال complément A1 اللي هو 1 1 1 0 1 1 1 0، كنزيدو ليه ال 1، كيولي لينا ال 1 1 1 0 1 1 1 1. مزيان.